الفردوس نزلا. سبحان الله. كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. سبحان الله. سبحان الله. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. سبحان الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر. سبحان الله. قل لو
وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا سبحان الله ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك سبحان الله كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما سبحان الله كراما
بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة سبحان الله فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان سبحان الله سبحان الله خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان. سبحان الله الشمس والقمر